هما لا جاو، ها الصغار جاو. ها السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راكم ملاح؟ الحمد لله غاية. ريحوا ريحوا. الحمد اقعد. لله، نروحوا شوف. اقعد اقعد. خدموا على رواحنا الحاجه. ريح ريح يا نهار شيخ. قال لك نهار طلبوا الحمار، الحمار طلبوا نهار راح. ياه. قال لك تاع بكري، قال لك نهار طلبوا الحمار راح. الحمار طلبه ونهار راح. الحمار طلبوا نهار راح. والله يقولوا الحمار طلبه ونهار راح. هذيك من واحد يسلف زايله ويقول لولده، يقولوا عنده رانا طالبينه زعما والنهار يكمل. حنا فاني كيما هكا الميلود يعني. هو مش اليوم راكم تخدموا في القبرو؟ لا الحاج، بنينا البارح حنايا تبكي، البارح من طلعنا منا. راكم تطيروا. ها خمس لازم. ما درتوش عوج ولا لا. حيه؟ لا الحاج، بنينا نيشان ظلمت عندنا الظلمة ثم. ما خفتوش؟ لا لا، كيخافوا، لا لا، في هضره. هاك الميلود قال لك هاو كاش ميتين وظلكم ثم يا ولا ترقوا. ودير احنا بالدراهم خيا. لا لا، الحاج ميلود كيخاف. ياه. ميلود ما يخافش. ما خاف شيء. هاو. ها انا نشوف هاك شوف هاك ونخدموا، نشوف هاك نشوف هاك ونخدموا. نقول لك حاجة الحاج، الا بغيت تضحك علينا، من ظلامة الظلمة قلت له الميلود، قلت له روح قضى بذوك البارات وديهم ديرهم في ذيك الدار. القبة. ما بغاش يروح. لا لا، قال خلي بغينا وصاي، قال غدوه ان شاء الله. وغدوه من يدفنك وحدك ثم ويجو. هاو. ها لا ما normal. ها هو الميلود. قول له ثم كن ميت. راك الحاج ولا راك البارح. انا ان شاء الله لا قلت لك هيا مزيان اللي جيتو وسيدي. لا، لا جينا، لا ها، قال لي نروحوا عند الحاجة نجيبوا نص نهار ندو دراهم ونروحوا نخدموا نص نهار اليوم. هي واه كيما مالف على لا، 11. كيما وني خلصوا يومين. يومين. واه يومين. تاعش يومين؟ ياه. تاعش يومين؟ او تاع العيد. او اليوم عيد العمال الحاج. عيد العمال. هاو عيد العمال اليوم، امك على الخدام ما يخدموش، وانا قلت انت احنا هاو عيد العمال بالحد الاثنين ثلاثة ولا اربعة والخميس. على رقبتك الحاج، مش رانا متفاهمين، من تكون عيد العمال ولا فيش ولا تقول لي روح نخدموا نعطيكم يوم. إيه بصح طاح بالجمعة السنة، هالسنة مزهرنا. هاو السنة الجمعة. يقلعوه. هاو السنة بالجمعة ما كاش خدمة. كون جا الحد ولا الاثنين وراكم دروك انتم دروك تخدموا نص نهار وتدوا نهاركم كيما مالف. واه. كون طاح بالحد ولا بالاثنين ولا ثلاثة ولا تدوا تخدموا نهار تدوا يومين. وتاع العيد، عيد العمال اليوم الحاج. ياه. خلصوا doublé قال لي. لا تخلص الجمعة نص نهار دروك الصباح دروك تخدموا و déjà راهي 8 9 قريب. احنا كنا يكون عندنا على 12 تطلعوا. الجمعة اليوم. لا احنا déjà بروحنا جينا نركبوا الحاج كما قال لك. ها نقولوا الجمعة ما شوف. ها غير جيتوا تركبوا عليا. دايرين حساب اللي ما خدموا ها سي. احنا شو قلنا؟ قال لك نروحوا نخدموا نص نهار ندو يومين. لا لا الحاج لا. هاو قال لا لا الحاج كي. انا درت حساب، قلت له ديال الميلود نروحوا عند الحاج، قلت له نشوفوا الشاب يدير كما قال لك الا انا كاش خدمة ولا حاجة ولا نوجدوها. لا خدمة خدمة كان ما تكملش، خدمة كاينه. خدمة خدمة كاينه. بين نحاولوا ذاك الجبح تاعنا بين اللي صنع انا والميلود، رانا بين انا بين نحاولوا ندوه نطلعوه الفوق للدار. تاع الجبح لا الجبح زي حولته درته مع خوت. تاعنا. لا لا. وينه؟ او تاعنا تحت. لا لا، خليه ثم خليه مع راه خوت. عند الواد الحاج رانا بين. واه طلعته ودرته مع خوته، خليه ثم من يدير العسل ونقطع تاع في العنصر ان شاء الله نقطعكم هذاك تاعكم. ولا تاعنا بين الدول. لا لا، خليه ثم تبيعوه انتم. مزيرين. يا ان شاء الله ما تدي، خليه ثم ادوه عسل. انا نقسمه بيناتكم عسل ودرتها في صندوق كبير من ذوك تاع 10 ها. خلصها فينا وتديه. صندوق ما نخلصكم ما والو. تعلم دير الصوالح، هاو انت غي بيع بيع بيع، هاو غي بيع بيع بيع، دير شوية عسل لوليداتك، دي شوية شوية حاجة، هاو انت غير اللي تجيبو تبيعو. خليه ذم ما تبيعه لا ليا لا لواحد اخر. فالعنصر غنميلود نقطعه 10 نخلو له حقه تاع الماكلة وهذوك. خمسة خمسة. نقلع 6 وخليه 4 3 3 شهر تدو 2 كيلو 2 كيلو ولا 3 كيلو 3 كيلو. اي ان شاء الله. بيع العس. ثم نروحوا ذوك. والله ذوك روحوا تخدموا. بين طلعوا لديارنا وبين. عندنا ما عرضنا كنا ساعة نروح نتعشى والقمر. ما نروحش انا. يا. ان شاء الله ما نروح. وصافي السي ولدي يسقسي دوك اللي دايرين قال لي طعامو. واه. هاو طعام والصدقة يديروا الطعام. هبا يدير لك انت يا الحلو الطواجينو. ثم ما فيهاش. تكفست. اي نروح. ما تخدموش. لا لا بين. لا الجمعة ما نخدموش حنا. الجمعة شكون بها؟ ها مسي مرة قلت لي نخدم انا. لا لا، ما حنا جينا بغينا نشوفوا الخدمة، نروحوا نشوفوا، بغينا نشوفوا ديال الخدمة تاعنا اللي غنخدموها غدوه، بغينا نحولوا ذاك الجبح نطلعوه للدار. لا الجبح غير نساوه، خليه ذم الجبح ما يتوشيه حتى واحد، خليه ذم باش تبقاو انتم الجبح اللي تجيبوه تبيعوه ولا ها شوية ديروا كي من الناس غدوه ان شاء الله من تولي الناس تقلع في العسل وكاع تولي ثاني كي انت تجي لهنا كيما طماطم. السنة ان شاء الله تقطع عسل لرواحكم وقسموا العسل تما ما تخدموش. لا لا. ها حسبتوا عيد العمال بتدو يومين كيما هاك. لا احنا ما كنا مديين من الاخرين كاع مش بين نخدموا من الاولى دايرين قلت. جيتوا تدوروا جيتوا تدوا الجبح باه تبيعوه. بنحولوه ندور للدار. روحوا روحوا قضى الطريق روحوا، وغدوه ان شاء الله الا ما تبكروش التالية عندكم. ما سمعتني؟ هاي وإلا ما تبكروش غدوه. ندبر خدامه.